السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني متابعين، ان شاء الله عساكم بخير. الموضوع خصوص السمان الملكي. شوف سباحته، انا مشغلهن النافورة. شوف الفنجس يعني يسبح بالنافورة عادي ماكو اشكال. بس السمان مو يعني مو نقول مو زين عليه المي، لكن اذا تنقع بمي او فد شيء مو زين عليه. فسباحته هاي، شوفوا بالتراب، يسبح بالتراب، شي حلو، يونسك شوية. تمام. اخواني، رجاء يعني like، متابعة، اللي يشوف الفيديو يشاهد الفيديو. خلينا احنا راح نبلش وياكم مقاطع قصيرة، يعني الشيء يخص وياي اللي تكرمون الحيوانات العندية، عصافير او سمان، ان شاء الله انشر لكم اياها. مع السلامة.